السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غنقدم معكم كيكة بنكهه البنان و flan، كتجي زوينة. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم. بسم الله على بركة الله. كما كتلاحظوا هنا معايا المقادير. بالنسبة للمقادير عندي حبه ديال البنانه، نص كاس الزيت، 4 كاس سكر سنيده، علبة ديال flan، جوج خمارات طحين. تقريبا عندي هنا 180 غرام، وكيبقى الطحين على حسب الخليط. جوج sachets ديال الكاكاو المر، 3 ديال البيضات، وهنا عندي قشرة ديال البرتقاله اختيارية، ممكن تكتفيو غير بنكهه ديال ال flan. بالنسبة للطريقة كما كتلاحظوا معايا، كناخذ بنانه كنمعكها مزيان بالفورشيط وكندير عليها باقي المقادير، وكنزيد هنايا قبصه ديال الملح، نسيت ما قلتهاش في المقادير. وكما قلت لكم بالنسبة لقشره البرتقاله كتبقى اختيارية، يعني ممكن تكتفيو غير بنكهه البنان و flan. صافي كنخلطوا المقادير كما راه الفيديو شارح راسو، ونخليكم مع الفيديو. نتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن، أكمل طريق الخير واصعد سلما، يصدح شداك ببلغة وبيان، أسلك طريق الحق خلف محمد، واقتد حبيب الله في عثمان، تاج الوقار حرسته وملكته، وكتبته بالدر والمرجان، قد عاهد الحفاظ رب صادق، عند امتلاء القلب بالفرقان، اصعد وحلق في السماء مراتلا، فلقد حظيت شفاعة القرآن، فلقد حظيت شفاعة القرآن. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. سفراء الذكر يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة للعالمين. أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين، أنتم شوق أمانينا وعطر الياسمين. فاشكروا الله على نعمائه دنيا ودين. يا أبناءنا يا حافظين، للهدى سيروا وكونوا قدوة. هنايا الكيك بعد ما خلطتها ودرتها في ال moule كندخلها في فران بارد، عاد كنشعلو، يعني ما كنكونش مسخناه من قبل. هنايا كما كتلاحظوا معايا عندي الصلصه ديال الشوكولاط، هنا درت تقريبا 12 قطعه ديال الشوكولاط، درت عليها شوية ديال الحليب حتى ذوبتهم، وهنايا كندير عليهم علبة ديال دانيت ديال الشوكولاط، كنخلطها مزيان حتى كتنسجم، وكنفرغوها في الوسط ديال الكيك. طوبى لمثلك حافظ القرآن، طوبى لكم بمحبة الرحمن، أكمل. طريق الخير واصعد سلما يصدح شداك ببلغة وبيان. أسلك طريق الحق خلف وهي الكيكه بعد ما زينتها، كنتمنى ان شاء الله تنال اعجابكم. انا هنايا دهنت ليها حتى الجناب بالخليط ديال الشكلاط، وحكيت عليها الشكلاط اسود، وزينتها بطريفات ديال الكركاع. ممكن تزينوها باش ما بغيتو، يعني كيبقى تزين على حسب الذوق. كنتمنى ان شاء الله تجربوها وتنال اعجابكم، وما تنسوش الى عجباتكم القناة تشتركوا ليصلكم كل جديد. ومع السلامة الى فيديو قادم ان شاء الله. بمحبة الرحمن أكمل طريق الخير واصعد سلما يصدح شداك.